عليك رسول الله. عاود ظل دخف النبي. الله بصل عليك رسول الله. عاود ظل دخف النبي. الله بصل عليك رسول الله. ولا غير تجار بيد ايدنا نخصنا نغزل ننفذ حجز ربي انك نشريا انك يتسن انك يتربد انك لا نغرس 400 ماس لا نغرس 400 ماس يموت باس تمتاس مايس إلين 400 ماس تربات انك اللي اشتخاطر تربات انك الحاصل تجار نسيسا ايت ماس تاهل ناك ناشا اتينا تشتاتي اللي انا نواس ناشي شاس سيدي ربي الزين قد من شاس ربي الحسن سمع الواحد القهار ناك دور نواس جمع توتمين ننتسني مدشير توتمين ننتسني ريزن هاني اللي تون مصيفيت سمير غنتسع روم اشتفويت وراسكي انت مانا تنتاوي اللي اشتغل تا لقات نغات تفتل اللين اللين تسع غراف ينتستي لين في غرية يمين ويدي انت تورتو فيها غراف فدي نغات تسنو يمين ويدي سبعان تقلاين في غرا قيمن تقلاين نغا اللي كانت الاسبوع ينت تفاغري وين اينسون نوديس نستيلين أريحات سيارة السفوز نانتاس نتو تميني إيريزن نسنت هاني اللي وتمات ندايا ونتار هاد تحكمتنا تكساوني رزايا دايا ونتار الناس وخطر ونا كنت من غير سيزير الناس وخطر هاش ما ادو داو تمس هاش ما استفويد دين تغدو استفويد الناس ادي تكسو تلني سني وردان حتى تشوفوا تقدين تف في ناس صحادين ويدالي متينين جمع لنا ناس يومزان قنات الدود استوي تاع الغاف تاع الخلا تغرستا استوي تاع غدي دام تمسني ديا حرين نتربتنا اللين هاتي ايمان دي تسويماس ارتدونا الخلا داستينا على الله نغدا ويمات طولي تفويت دون نسي الخلا اللي طولي تفويت اسختوتي وبريد ديالين طالي دافويد إزريت نكت تغرسي سيدي ربي تبارك وتعالى الناس تنايا سيتايدا نايا سيتايدا ترغمان هي ربي أدغي في تسترت أتسورتشين يسمون دوشان الخلا شنو التايدا بإذن الله اللي زاستولي تبت تايدا تسترغي تشكوا عتا ناس يفروني تايدا النكاتين غيس الصباح دوت اللين يختفد ماز دوت اللين تبتر نتغدا دوت نهكد شيو سمان يفغرون عطرني إيوامان اللي غين تكون سمان اللين يفغرون وقديس نساغ النما يصبحتني دي سيدي ربي نشا أتسدينا أتستغير توجا والربيع أيضا ميوان تملالين توغاس هذيك دالي سيادو تبقى تملالين هادي تمون تيلينت الزار ينشرا زيد التيس سيدي ربي اللي داسني كتغوري طارن أين غادا سيدي ربي دي حروين ناياتين لم تدوني صياد نو يليد أسكسيون هون بنادم تصور بنادم أما سنت ملالين واني دا طهرتنا يصيادنا ورنينا أتطفن دون سيدي الناس يلوح حتى لما سنت ملالين هاد السوية سيمان دات نهرت والسوية أتنطف هات زين بنادم سيني طال ولا إني يويلا نتملالين يليس أتون سيد الجنة جنغ لينس الناس غراتي دي وداي الناس ني وداي داس يتخطاطن الناس هما يلان يلوح سي لما سنت ملالين اللي تمون تملالين سوانا سيمانس سي سنة تطفن أتي داوين يحيى الناس نوداي دوات ثلاث سنات 30 سكسو يا تاستيس مليح ديماس أكسوم يا تصغير هذا سو تيمتيس انت ولا غير ما أمساس
الناس مشيت للجنة جا اتقياو قمساس اتورتني ما تصطفن إدلين سيجا أتقنا يمتي قمساس يعين تزلفت نامي لو يسمد تيسنت يا غادي سردي سبع مش يتساس كسو زدي ما سكسو 3 أيام راس تقام تيسنت 3 أيام قلنا تصطفن غير دايتش تيسنت 3 أيام يسو صافي قاتطفن الناس دي ناس سكسو 3 أيام عرفت يصيد انه يلي تيسان طفنتي تحيا هاد طفنتي او انت دي او انت دي يريد يسال لي حدا شننا سكتون هاد تربات اش سيدي ربي النور بود منس راس نديتو تمين الناس كشم تاس الزرع بين ياس ديوسا سلسم تاس يحلوين دون دوش إلا كان لي كان تمشي ناخ هذيك تشاي هذيك تسوى هناك بالحق والو تتسوى والو هنا يسمى ويليد تمغرى 7 أيام على 7 أيام يتقال 14 يوم على سنة الله ورسوله الصدق كل شيء الحق نس الحقوق نس هنا جات كتلي غرسي لا وربعة غور يليد غور لا للوحشية رستينيني اتنطنغ يليد لا الوحشية أشكون تفنت دي الخلا وهي ولو دات سوان وليفي ويلي دات سوان زين الناس يشاف يدير بي وأنا ودات سوان أنا واش تدايز يات الرحلة ويلي يريدو تمازير ستايت أيمون البحر الناس الوزير وادو تشيين العار مش لا الوحشية كي هذا الدير قدا وقدا شيين العام كدا لو حسيين نطي خصان عشان هاتن الوزير اي اللي دا يعاين الوزير لا الوحشية يرايا أداس يسرقي العرب الناس هيا وانا عند الشيطان تورس النربة سلقدام لا يسن تقرار بس لقدام يسيتي ديال الصور والو قدام الناس بلا الوحشية إذا سما خشين لا عرفنا ما خش ما غاديش عاود ظلت خنري الله عليك رسول الله الناس واخا ياكاس توطاخ توطا الوحشية ظل رشعتين تنايا سيدي ربي مولانا لا خلقت خراد غثير زلوقرا تغفي ولا ترستا سيدي ربي مولانا اللي تا سيدي تقرب بس ننس ترول تفخ ترول دير تيدين زين تمدد دارين مردو ستملسان سدير تملسان اللي يليد غير الحرير غير الذهب غير النقرط غير كل شيء تملسان تفنيان مكسا يكسا السلام عليكم السلام ناس يا مكسا هذا الشيء غير حلوين دغينو تشتي وين نغني بالحق نكينا اللي تشتي نشرو غير تا هذا أصغر ستيشرو تشتي غير تخديم يشرو يا الناس الديور كتقر في تا هادي تشتي حلوين النار هذا مش غير حلوين دغاك وسخنا انه مكسا دولنا الناس والله لما اقول هذاك النية يفرحوا مكسا يفرحوا مكسا يكستاز منار نسيشاس اللي كتبت لي حلوين نمكسا كلسي حلوين نمكسا زرياس يحلوين نسيو مكسا يلسندغ نتا إنك يغرساسي يشرو يمنو قوت النار إنك الناس غير سيكشف مشيين إنك تاسي تخديز نشرو هذيك تسلق الباديش تاطويا الزارنس تاسي تخديز نشرو سلسة ديوا الزارنس أرنيش تميوا الليش تقول انك تشم زاد يديش نكال يفركو كوين تاسي تشان يكفوس يعني واش تمستي وقمونس ادور الطهر انك وانا تينا ريتني كرمزوتين دغري سنغايو انك تدور لي نقول انا السوق تفني يا نبغرون انك ناس يشان غرون ربي اي ناس يشمر ندير كرمزوت ادي وسنختو لي ما ديالنا الا يسوا غروميه اشتي ديالنا اش ساينا نتغروم أرتل دوسي ولني سرتل قوتي ناس واقين مشى دي تاسي
هادي تسيت كيف لو تدخل تلقى غروم تلقى تستيميس واحد ترسد لكن الناس واخا هذا كي تقطع غروم انت واحد ملي كان ستي تاس انا واسي الناس كرمزوت الباترون خلا يبو غروم الناس شيانا تمست غروماس او نكينا اسكاد على غروم هذا اتين زنزاغ الناس مالا داك تيسخا كرمزوت تسنختو تسمخ تغرومي لا اساج اللي يدور لكم ودي انا كرمزوت وتمغي اللود الناس يصفي التمرديكس الناس هو هذا قال دغيا مش نورينزيو غروم هذه التويتي قريت اي ناس كتخشى ارتمط يكرم الزوت الناس يدو يكرم الزوت يعلنا غروم يا غروم اللي دار بريد يكس كلشي الناق يصير داقمون يكرم الزوت هذه ارتقاها وانا وليت سينا غروم نكرم الزوت ولي اللي الناس تلقوت دي غاتا بولزار ستلسل ديال اللي راه حبين يسكتوها هاي قريت نعتان اتوهلي صافي الناس عايشين كرمزوت زنزان نغروم كان يزنزاو دار زارت دون نشتمي زرا نصغنا غروم نكرمزوت وانا وليت سينا غروم نكرمزوت وريت سامية الناس الناس اللي يرسم شتاي من اتمد شني قريت لمغوان الناس هي الباترون ملي كيهضر بي قد يترش ادبنو غير القصر الناس بهديني شي ربي الخير بابنو او تسين ناس واخا اغروم سكري خدام وانا وليت شي اغروم نكرم الزود لان تدوس طرف ناس ارتسين من غير اغروم خبود من اللحشيه لا اللحشيه نهدو انا نواس عليك تكون من القصر ناغ الناس مالك يهدر بي قد يتشتت بني غويت القصر ادخل شي وين ارتين من القصر نكرم الزود الناس تبنو القصر نويليد صلبلان نويليد البيبان الشراجم كلشي البيبان وين ويليد يمشي دا الناس مالك يهدر بي قد يتشتت دير بنو غوياطي ناس دو بنود تبنو دير القصر زون دوين الوزير زين نقول لي وزير اللي عليك تكمل الناس ملي كيهضر بي قد يدير استاذ ابن غويات القصر تبنوتي ميزيو زون تيلا نايت ماس البلان ديال اللي نايت ماس نشا سيدي ربي تبارك وتعالى داير ادي السفر الخبار ناشي ينوس يعني جاي تمثل لي خطر يندم ارياد لا يدودو يمثل لي امزام افنتي داكو اي تمثل ريال لا الناس ما كيسلان ما الناس والله اي مجدغ في ولا خستغو فين نتمات نغس الليق كنوز ناس اسنتنا دري دغي اي نغادي نكال كلها وتمات نغي يزيد دغي سنسيدير بالحنين إنا يسكتي العهد إني غير مشي داتيا أشكون ناس أدي نختمون دخلت على الطريق دا يزدو يغيز الجماعة في زران يزدو درت أداني في القدرنس إنا يسكتي العهد نربي شي نعس في العهد نربي ناس واتشاونس في العهد نربي مش تنغير ولا إني وني غدا ونيني غدغيك تدرب ولا تموت هادو تنغير رجلي خدني خلاص صافي إنك ناس أندير سنيني والله أنت دير سنيني مقد أنت ويا أرنم إنك يصدقت سيدي ربي الليل الناس الوزير والله أشكو لا الوحشية لقت لي يا سي وربا الوزير يقول دو يليد السفار الناس مازال الوحشية الناس الوحشية الخلايا تفهم هات طوي تسايوس صافي طوي تكشم ديال الخلا كتو تاكل الخلا هاترو هنايا سويليد عندو أتسنيني يستودرون تفاق الخلا أرينك تنفع على الله الناس الوزير الله هات نرتني
أنا يتمس أرتيني أنا اللي الوزير يتي أرتيني أرتينا أرتدونا وس سمحان باب القدرة جمعتني سيدي ربي ديال الجامع اسمها تيني من ونا وليد هي في الزاي الليل غير أو تترى تترن إشني غلاص الناس وديه هنميدان هنميدان الناس داون كنيات تمد نغال تيني نفشي العاد نتيني جرت أرتناف أو ديك نوفيا نتيني نغات مين أرتناف أرتنا كناف وتماتنا وين أرتيني تمتوت نسنوان أرتيني أرتيني وتمات سنتايا تدك تيني الله أكبر هنا كانت الدون إنك الدون ياخد لز إنك الدون الناس الدون الناس الناس نيجي ونا يبغرم شان نغرم الناس يخشى نغرم خطر بها في كذبة لأن ونا يخشى نغرم يسكتو هو الوزير هو نايلي هو نايتمس 4 الناس نوخر كما دينا دوس الباترون الناس هي تسنين بياون نرات نضيف في سبيل الله الناس دو مشتي تغردو ديال السوق شي سوين الله مشان خير ما راني تشانش الناس دوس ديال حنتين ولا شتي وين وقت نسليك تغوصيت مغرس قلنا الناس يلاه تقعدات ينبيون اللي اسي تناغرو الناس اللي غينكس من زورتني نستيمين ويلي سنغلا اللي غنو يلي أي تبكي الوزير الناس لا هاتي يمدزو الدينو ولا ظهر فلان ولا ظهر فلان الناس الوزير أصدع من ذاك يسلا داغي السوق الناس البلان الناس هاكم ريديس اللي خصتي من وايد داغ الليل الناس هاتين يشرب الخير سيري خدام شان سوان تياسن دامان دوشين شان سوان تبدلات الحوايج كلشي ينبيون لنا كون تقصص الحوايج النساء اللي اسمي كلشي تنبي الناس ضيف الله الناس اشكا تاويتنا نسين شتي الوزير الناس الوزير يا والله غزو تيهمين الناس دا تاوي لي سدا داوري سلايا كيرجعوا على ستينين داوري سلا كيرجعوا تا داغي السوق نحن في مسكة تاويت نستيم من اللي نايت ماس الناس يا هذه من زلتيه من غيا هنا ضغط فلاني هنا ضغط فلاني هنا ضغط فلاني هنا ضغط فلاني يا تيه من غيا زلتيه من غيا انا الناس وين داخل الدعاء غدا غوري السفغه يا الحسون جيت خلاوي 3 ايام ياسنا اللي شان اللي سوان ترشني ديستي من اللي ينزل تنو الليل اللي شان اللي سماء اللي سوان نسمر كوني هضر بي كوني تكمتي ميزارتي ويمير قد اختيني 100 اختيني 100 الحديد يا ربي اني غا سيدنا يولي لي الحديد الناس وديات نحل كوني هادو غير منتيني الناس يولي رجال الوزيرين غير الحديد واش داك المجوطه كيعلم ربي تضيف تاغات وريخص الخير هات نحلنا نقول الناس ني يتمثل كل شيء إنه كون يقول لنا يكون الناس انتو دي الناس وليد وين يخشي اكرم الزوت نكون هاتو نسي الحدية هات نوحد تسوى عودة الزلط في النبي اللهم صل على سيدنا محمد هاتي اخلا يا ربي خلاتني دي صفاء ناس نشرى يا الرياز ديال طمطوط زريند 4 نوراو ديال التربات 4 نوراو ديال التربات الناس تربتنا إيش سربيز زين بود منس أرتجرنا أيتماس أرتكسا يا نواس ولي هذا ربي تيوت من النسن ين تستجلين في غلق منو يديد سمير غنتاسي مشلي منو يديد غنتاسا غراف تغولد شنو دا يديد لم تستجلين في غرا اللي تيجي تفيغ ينتي فرخان ارت مشتاق تبديس نسات الشفوت نندس نتوتمين هذا وانت وتماتو نتحشم كل ناس يوم الزنقه داس نتغرس ديال الخلا نغاش نغرس شي ناش الناس نغاس نغرس ناش يمون ديس
عاد الخلا وما خلا إنا ياش زريت لمس نيط إنا سترسن بين ربي تايدا شنود تايدا أدي زاستوني تونديس عار الصباح عار تجان شنو يتسوى إن غد فات شنو يتسوى طنبي فاغريون سمان يعفو غير صربي دوني يصياد نو يليد لا سيو يليد يا اللوح عاد تيدنا داك النهار دورت نطير الناس نودا هي دا السند دا فين نسكسو ياتي مسوسن ياتي مسوسن دياتي إمارغن هاتين مشيت لين ستيا قنايا أتات مسكسيون أرتني دي صفاق الناس أديك نوي الليل يا ويتو الليل يا استمغرا 7 أيام على 7 أيام كان 14 يوم على سنة الله ورسوله اللي يصل لا 4 يوم الليل لا ستيني الوزير أسدها غلا أكرم الصوتات نوي الناس الليل هيك يسيروا الناس اللي دا السفر إزريتي الوزير الناس العارنك لا الوحشية الدنيا هذا غير سيقلا العارات تقراس النربة يغرسا سيوربا لا الوحشية طبرا يا سيدي ربي دود شي في الخلا تدود تاف ديانا مشتات ناس بدلي يحرين تشتي دغني شنو يبدلاس يحرين تاس انت تكون مكسا يشاس ولا نتمثل ويليد الناس اللي ولدش تاخديلت نشرو يشاس تاخديلت نشرو تقول تدير فنس تدوي دير فنس أرتشمز هذيك تيا أرستينا يتمازيرت كرم الزوت تاتولي كرم الزوت سنة رستينا ودي دغي أتمسكين أتصافي هاتين ناس دي دغي أتين سلق سرايا ناس دي دغي أول دي غاو نتا إلا ونتا بوت يميل لخلا ما قلت تخدم ناس دي دغي ودغ ميلا القصور تخاتين فلانا يسمنس أتوين سايا القصر تدخل وا ولا وا دي دغي هايا الليل ها الوزير هايا يتما فلان تكساي اللي غنا اللي غنا انتو طنبني غف سوختي راحين سلان في أري تعجب ودي غمغور تخدم أري تعجب وزير الناس يجي الوزير يالله كغبري أنا نقولوا هاند وين أستسلام منذ تمسن أرت معناك ندو تمسن هذيك تقولان أركتنا تيوتمين اللي غي سيرنا البطلة اللي هذيك الورد انتي تقول برا. السلام عليكم ورحمة الله.